عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم حسن من قناة عراق جيمر. اليوم جاي لكم فيديو جديد، سلسلة اختراعات ماينكرافت. انا احب زي الاختراع، يعني نصنع هذا الشكل، بس اسوي لكم اياه. نصنع هذا الشكل، يلا نبدأ نصنع الاشياء. نصنع level 1. الاشياء الاساسية التي تحتاجها: هذا نوع من الصخر، اي نوع من الصخر. تحتاج حبة glass، تحتاج هاي chest، تحتاج hopper، hopper وبعد hopper، spawner، spawner تحتاج، واي نوع من البيض، بيضة skeleton، بيضة البقر، اي بيضة. اختار بيضة skeleton. بس نبدأ نصنعه. خلي صندوق، صندوق. ثاني شي تجي من ورا صندوق، تخلي هذا، تخليه ملتصق ويا صندوق هذا، يلتصق ويا هذا. لا. ثاني شي تبدأ تسوي تكبره على ارتفاع 6 بلوكات، 1، 2، 3، 4، 5، 6. وتبدأ تسوي تغطي من الجهتين، من الجهات. انت كل ما راح تضرب بال skeleton هيعطيك كيس، بس هو ما يقدر يضربك، يعني لما راح تخلي الجار فما يقدر يضربك. هاي طريقة أحسن من طريقة سابقة، من تخلي ماي والغراض يجيك من قدام. هاي طريقة يعني صعبة شوي. هاي طريقة أسهل، ما يعني أنت مثلا ما تريد تلم هواي الصندوق، هو راح يجي ما يجيك. بس ترفع من فوق، ترفع البلوكات وتسده. ما خلاص، تجي من الجهة الأمامية، تسوي هيك، تسوي صح. بعد كل شيء تحطها هنا ونسوي أي منطقة تسويها حتى لو فوق نخلص. نسوي 3 بلوكات من فوق، ونحط جانتين. لا، سويتها غلط، اكسر جوانت. اسوي بلوكتين فوق، خلي جنب هذا هيك. نجي نخلي skeleton، نخلي skeleton على مود الضوء ما نمس ال spawner. نغطي من فوق. اي شي تغطيه بصوف، اي شي، اي شي، مو لازم نوع. تقدر تسوي هاي spawn، هاي كل شي تقدر تسوي من اي نوع، بس ما تقدر تبدل جام، هو جام شي اساسي. يعني تخلي بدال طين. شوف هسه من سويته، طلع سيف diamond ونجرب. هات سيف diamond. هسه راح اطور السيف وارجع لكم. بعد ما طورنا السيف نرجع لكم بالفيديو. شوف بس نشتري، يعني مو لسيف مطور، من اي نوع من السيف. وهذا ظلت هنا مثل يعني اذا طل ما ظل العظام، انت تجي تاخذ هيك. شوف بس هذا تلقاهم بس هنا، يعني كل ما تكتب تصعد على الصندوق، حتى ملابسي يروح من الصندوق. وهذا كل شيء. لا تنسى like واشتراك بالقناة. اذا سووا اكثر عدد من اللايكات نقدر نوصل 500 like.